أكثر أسئلة تجيني هي على بشرتي، شلون صارت هيجي؟ الصراحة صارت بالتزامي بمنتجات تناسب وجهي لسنين وأعوام، وهيجي تكون النتيجة بعد هالسنين. أكثر brand نفعتني وصدق حسيت عليها فرق هي لانكوم، سواء Génifique أو مجموعة Rénergie، ما استغني عنهم وصدق حسيت بفرق من سنين على استخدامهم. طبعا هالمرة دا استخدم مجموعة Rénergie، أنا أبدل بيناتهم كل 3 أشهر حتى أشوف صدق الفرق. هذا ال triple serum من Rénergie لانكوم سحر بكل معنى الكلمة. من أول يوم بلشت استخدمه صدق حسيت بفرق وحسيت بشرتي انشدت وصارت plump. الصراحة نصيحتي لكم، إذا تريدون هيك بشرتكم تصير، تلتزمون بال skin care line اللي ينفع بشرتكم، بس لازم أهم شيء تسألون الأخصائي حتى ينصحكم بال collection اللي يناسب بشرتكم. أني هذه المجموعة كلش ناسبت بشرتي، والصراحة كلش حسيت عليها فرق. كلش أحب لانكوم و I highly recommend it لأي وحدة تريد بشرتها هيك تصير. أحبكم.